بلاتي بلاتي، اسمع معايا هاد السميات اللي ذكر بوز. كنحط سطر في الورقه، كنوض نكريتيكي راسي في البالكون. راه شحال من لوينسكي كانت بلا قيمه، تركبناها كي بيل كلينتون. شكون هاد لوينسكي وبيل كلينتون؟ شنو اللي بغى يقصد بهم بوز؟ مونيكا لوينسكي هي واحد البنت امريكية تزادت في السبعينات، واللي في العمر ديالها دابا هو 50 عام. سبب الشهرة ديالها هو اشهر blow job في التاريخ، sorry على هاد الكلمه، واللي كانت على bon انها تخرج على الرئيس ديال الميريكان في التسعينات. المهم، اللي ما كيعرفش شنو هي كلمة blow job، نقول لك الله يمسخك. هاد مونيكا لوينسكي فاش كان تقريبا عندها 22 عام، كانت stagiaire في ال White House او البيت الابيض، وفي هذيك اللحظة كان الرئيس ديال الولايات المتحدة هو الغني عن التعريف بيل كلينتون. يعني تخيل معايا، رجل شارف والرئيس ديال دولة عظمى من 93 حتى 2001، وملياردير والشعب ديالو كيموت عليه، وعنده واحد ال power dynamic ما يمكنش، يطيح مع هذيك البنت اللي صغر منه تقريبا بعشرات السنين، يكذب على العالم كامل امام الملأ انه ما دار معها والو. هاكم ها قبل وبعد. I did not have sexual relations with that.